متى يمكن للدجاجة وضع البيضة الأولى؟ الدجاجة تبدأ بوضع أول بيضة عادة عندما تصل إلى عمر 5 إلى 6 أشهر تقريبا، ولكن هذا يعتمد على سلالة الدجاج وظروف التربية. بعض السلالات قد تبدأ في الإنتاج قبل ذلك بقليل، بينما سلالات أخرى قد تتأخر إلى 7 أو 8 أشهر. ومن العوامل التي تؤثر على توقيت وضع البيض التغذية الجيدة والتعرض للضوء الكافي والاهتمام بالبيئة المحيطة، فهذا كله يساعد على تحسين إنتاج البيض في الوقت المتوقع.